لا، جمهور ريال مدريد وريال مدريد ضاجوا، ما اخذوا البطولة على التوالي، ما اخذوا 16، لا ضايجين. فوز مستحق ذهاب واياب الارسنال، واحنا ما نستحق نتاهل بهذا الاداء. اليوم الريال لعبوا بدون خطه كالعاده، ذب الطوبه واركض بكيفك، طخ طخ طش طن طن، شلون ما تجي بس تصير، عادي عادي تصير ما تصير، المهم ذبها واركض. الريال لعب هذا الموسم بدون خطه، بدون تكتيك، بدون روح، بدون اي شيء، بدون مدرب، بدون دفاع، فما نستحق نصعد، وارسنال كانوا يستحقون يتاهلون ذهاب واياب. مبروك لارسنال و hard luck الريال. لا، ما اخذنا 16 يبو، لازم احزن، اخذها بس الموسم اللي راح و15 مره. لا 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 لا، هلا مدريد، بس ان شاء الله يفرحونا باقالة انشيلوتي. احنا ردنا واحدة من الاثنين، يا اما تتاهل على ارسنال او ينقال انشيلوتي، وكانت اقاله انشيلوتي افضل، لان انت بهذا الاداء راح تواجه باريس او تاخذ دوري الابطال، لا هذا مستحيل وما نستحق التاهل. بعد ماكو عذر، وحاليا ممكن نفرح اكثر من فرحه التاهل واكثر من فرحه ال 16، اقاله انشيلوتي. بعد ما عندكم عذر، قيلوا هذا المخرف الشايب الكلب، قيلوا قيلوا قيلوا، هسه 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 قيلوا، هسه قيلوا، هسه قيلوا. هلا مدريد بالخساره قبل الفوز، vamos.